السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبائي متابعين قناة وصفات الأستاذة من محب القطط. لاحظت على قطتك حاجة غريبة جدا، لقيتيها فاقدة الشهية، مش عايزة تاكل، منزوية على نفسها كده ومنكمشة، تحط لها أكل مش راضية تاكل. وكمان ممكن حاجة أخطر، بتلاقي عندها مثلا إسهال، بتلاقيها بترجع، وبتلاقيها عمالة تخس كده في نفسها. يبقى انتبهي، دي حاجة خطيرة، ممكن خلال أيام ويمكن كمان خلال ساعات تفقدي قطتك ديت. كمان ممكن يكون عندها فيروس، يعني الموضوع بس مش مجرد إسهال وترجيع هتعالج الإسهال وخلاص، لا، ده ممكن يكون في فيروس أصاب القطة دي. طب والفيروس ده جالها منين؟ الفيروس ده ممكن يكون جالها من الجو عادي، زي أي فيروس بيجي للإنسان، ممكن أي فيروس بنفس الطريقة وبنفس الآلية بيجي للقطط، بيجي من الجو، يجي من مكان مثلا ما احنا بننتقل وبنرجع بمكان أقدامنا مثلا، بننقله من بره لجوه البيت، فكده ممكن يصيب القطة الفيروس. وطبعا أي فيروس في العالم الفيروس بيكون معدي، ممكن يعدي القطط في البيت. ولذلك تطعيمات القطط مهم، عشان لو في قطة جالها فيروس قبل ما تطعم ما تعديش بقية القطط. وكمان لازم نهتم بتغذية القطط في الفترة دي، في الفترة اللي انت بتعالجي فيها قطتك، هتبدأي ان شاء الله تعالجي قطتك من الفيروس. الفترة دي كمان لازم تهتمي بكل القطط في البيت عشان خاطر ما ينتقلش الفيروس اللي في القطة المريضة لباقي القطط. طيب انت لقيتي قطتك خلاص، لقيتيها مش بتاكل وممتنعة عن الأكل وضعيفة خالص، أول حاجة طبعا هتروحي تستشيري بيطري وتعرضيها عليه، لأن هو عنده كل حاجة، هيقيس درجة الحرارة، هيشوف درجة حرارها عالية ولا لأ، وهيشوف هي عندها فيروس ولا لأ. طبعا دي كل ده بتكون أجهزة عند الطبيب البيطري. طيب انت مش عندك في المنطقة اللي انت فيها مفيش طبيب بيطري، اعرفي تماما ان انت لازم تهتمي بالجهاز المناعي للقطة. علاج اي فيروس طبيعي، رحت للبيطري ما رحتش للبيطري، علاج اي فيروس هو تقوية الجهاز المناعي. وطبعا هنا انا رحت للبيطري بالنسبة للقطة بتاعتي دي، خدتها لما لاحظت عليها انها مش بتاكل. اول حاجة كان عندها اسهال، انا عالجت الاسهال، جبت علاج للاسهال واديتهولها، والعلاج وقف، الاسهال وقف، لكن المشكلة انها ظلت ما بتاكل ابدا، عندها فقدان للشهية نهائي، مش بتفتح بقها ابدا انها تاكل. طيب بعد كده لما خدتها ورحت للبيطري، البيطري قال لي لازم بالغصب، لازم توكليها بالغصب، لان لازم نقوي جهاز المناعة، وقاس لي نسبة الفيروس بجهاز ما عنده، فقاس لي الفيروس لقى المؤشر لونه احمر غامق كده، قال لي ده فيروس قوي ولازم جهاز المناعي، وعطلها حقنة مضاد حيوي من نفس علبة المضاد الحيوي اللي هوريهولكم، عطلها حقنة. الحقنة دي قال لي احنا العلاج دلوقتي كده بنسبة 50%، هي 50% تعيش 50% تموت. فانا طبعا لما هو قال لي كده انا خدت القطة وفضلت طول الليل، انا خدتها، انا رجعت من عنده المغرب، فضلت ليلة كاملة مهتمية بتغذية القطة دهيت. فطبعا ما كانتش راضيه تاكل، فبقيت اعمل لها ايه بقى، اعمل لها حليب زي ما انتم شايفين، هي ما كانتش عارفه اغتلها الحليب بالرضاعه العاديه، فبقيت اسحبه بالسرنجه اللي هي الرفيعه دي، بقيت اسحب الحليب بيها واعطيلها الحليب بيها طول الليل، اعطيلها الحليب مثلا كذا مره، كل ساعه اديلها شويه، يعني بديلها حليب غصب عنها. كمان ممكن بالسرنجه، طبعا من غير الابره، السرنجه بسحب بيها اللي هو اي اكل اللي هو بيبقى زي صوص كده، الاكل اللي احنا بنجيبه من الاكل اللي احنا بنجيبه في اكياس بتاع القطط اللي بيبقى زي سائل شويه، برضو ممكن تسحبيه في سرنجه وتحطيه لها. انا كنت بصراحه بعته لها كده بصوابعي كده، كانت ساعات كانت تيجي قافله على صوابعي، وطبعا هي عندها اسنان، فزي ما انتم شايفين اللي هي السرنجات دي حلوه قوي جميله، بتساعدك انك انت تنقذي القطه بتاعتك. القطه عندها فقدان للشهيه، يبقى تسيبيها لما تسيبيها كده ما تاكلش، لا، نوكلها غصب عنها لحد ما جهازها المناعي يقوى، وبعد كده هي ان شاء الله هتاكل لوحدها. يبقى العلاج عندي ايه؟ العلاج عندي مضاد حيوي، والعلاج عندي كمان فيتامين لازم اديهولها عشان اغذيها. والاكل السائل ده ممكن تخففيه بميه عشان يبقى سهل عليكي لو تسحبيه بالسرنجه.
خلاص. Okay. And this madam vitamins in morning. Put 1 drop. Mix with food. ودي كانت قطة تانية، بس انا حبيت اوريكم ازاي زي الطبيب بالظبط، بنفس الآلية بالظبط. انت هتستخدمي السرنجة، شوفي هو ادالها ازاي في بقها كده بالغصب. هو كان بيعطيلها الفيتامين، وكان بيقول ان هو ايه، بتعطيلها 1 ملي من السرنجة دي. بنفس الآلية دي ممكن تعطيها الاكل برضو، بتخففيه شوية وتخليه سايل، وبتعطيهولها بالغصب كده عشان تقوي جهاز المناعة. وده المضاد الحيوي، هو بيجي كده باودر، وانت بقى بتضيفي له ميه وبتخففيه بميه يعني، ومكتوب على العلبه بالظبط الكميه بالظبط اللي هتضيفيها عليها. مكتوب على العلبه 15 ملي. وبعد كده بترجي الازازه وخلاص، بتبقى جاهزه على كده. وبتستخدميها برضو بالقطاره، ممكن هي فيها قطاره اصلا، او ممكن بنظام السرنجه اللي انا قلتلك عليها دهيت، بتستخدمي ملي ونص، وبتحط لها برضو كده في بقها كده برضو غصب عنها، زي ما نفس الطريقه اللي الطبيب البيطري عطى القطه في الفيديو اللي فات. بس هو ده العلاج. وكمان مع الاكل في البيت قلنا نجيب يعني انواع نظيفه للقطط انها تاكلها. وان شاء الله برضه اعمل لكم فيديو تاني على افضل انواع دراي فود واللي هي السوفت فود ان شاء الله. ودي كده شايفين شكل القطه اهو ضعفان في اول العلاج، دلوقتي اوريها لكم بعد ما يفوت يوم او يومين من العلاج. وده كده يا جماعه الدراي فود. شوفوا هي انا كنت بحب اوريه لكم، فلقيتها هي الريحه جذبتها، بس انا كنت بحط عليه ميه، بخففه بشويه ميه لحد ما يبقى طري. وبعد كده ممكن بخلطه كمان بالاكل اللي هو الطاري دهوت اللي في العلب، فبيبقى مغذي اكتر. وطبعا في انواع كتيره، بس النوع دهوت كويس. في برضو في رويال كانين، في ان دي النوع ده كمان اسمه اوريجين، كويس قوي، وهو فور كات اند كيتنز، يعني ينفع لكله. يعني ينفع للكبار والصغيرين. كمان حابة انبهك ان القطة اثناء ما هي تعبانة كده ومريضة لازم تهتمي بالتدفئة بتاعتها. يعني لو انت عندك تكييف او حاجة، لا خلي اهتم ان هي تكون متدفية. ومثلا طبعا هي ممكن تكون في الفترة ديت بترجع واسهالة وكده وبتوسخ نفسها كل شوية، فانتي بقى طبعا بتحبي انك تنضفيها، فاهتمي انك تنشفيها كويس عشان طبعا ما يزيدش عليها التعب. طبعا هنا زي ما انتم شايفين يا جماعة، انا حبيت ان افيدكم في الفيديو ده، ان اجمع لكم كل حاجة خاصة بالموضوع وكده. وان شاء الله يا رب ان تكونوا استفدتوا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. واتمنى انكم تسيبوا لي تعليق، تكتبوا لي انتوا لو بتواجهكم المشكلة ديت، وهل فعلا استفدتوا من الفيديو ولا لا، عشان ان استمر او في تقديم هذا المحتوى. ولو عجبكم الفيديو بقى ما تنسونيش، ما تبخلوش عليا بلايك وتعليق حلو منكم. واتمنى انكم تشرفوني في قناتي وتكونوا زهور من زهورات الحديقة بتاعت قناتي. ومع السلامة.